قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم ومكتئب بيتقابل مع دكتورة بتخليه ينسى ذكرياته السيئة، واللي بيكتشف انها حبه الأول. فيا ترى هي تعرفه ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع جيون اللي بتكون قاعدة وسامعة الكل بيتكلم عن شطارتها في العمل، بس هنا بيجي لها جون وبيقدم لها الورد، وبتكون بتتخيله في كل مكان بتروح فيه، واللي بيكون شايفها حبه القديم أصلا، وبيكون معاه على طول ورجع سعيد من تاني زي الأول. وده علشان جون جنبه وإنه حبه الأول، وبيفضل مبسوط بالشعور ده كتير، وهي مش قادرة تستحمل ده أصلا عشان بيكون زي الأطفال حرفيا. فبيعدي الوقت مع جيون اللي بتكون شغالة وما بترن عليها بس بتقفل، وهان بيجي لها وبيكون فرحان إن البحث نجح بشكل كبير، بس هي بتقرر انها تصلح اللي عملته بما ان جون حالة عندها وناوية تتقرب منه بما انه مريض بس مش اكتر. ولما بيروح اوضة جون بيعرف اهله ان دي حبه الاول، ودوسان مبسوطين جدا بيها وبيفضلوا يسالوا فيها عن حاجات مختلفة، وانها بتعيش مع امها واخوها، وشايفين في ان جون بيحبها كتير، وبتكون مش عارفة ازاي تقابله. وده هم عندهم 13 سنة اللي سام بتفضل تسال فيها حاجات كتيرة وعن المكان اللي اتقابلوا فيه، وبتحاول تضيع الكلام عشان هم حاليا مش الحب الاول. فبيقول لها في ان هي اللي انقذته من الغرق من زمان في الريف، وده بيصدم كل الموجودين وشايفين في انها انقذته وبيشكروها على عملته اصلا، وشايفين في انها كويسه كتير. بس هي انا عرفت ان دور الحب الاول ما كانش سهل خالص، وبتقرر تروح وعايزه تصلح اللي عملته، ومستنيه وصول جون اللي فجاه بيجي ومتأنق بشكل كبير، والكل بيبص عليه بما انه وسيم جدا، وبتقول ان ما يتقدمش ليها او يعمل اي حاجه بما ان في حاجات كتيره بتدل على كده، ومش عايزاه يعمل ده خالص. ولما بيجي يعملها بتعرف ان عندها صاحب ولازم ما تعملش معاها كده اصلا علشان يا دكتوره، بس مش بيصدقها علشان هي جميله وما كانش عندها اي وقت فراغ خالص، والكل قال ان ما كانش له علاقه من بعض. فبتتضايق وبتعرف انها في علاقه معاه سري، واللي بتحبه هو شخص في المشفى اصلا. وفجاه بيشوف تي او بيفكر في ان هو ده، فبيروح لصاحبه اللي بيعرفه ان لقى حبه الاول واللي كانت دكتوره، وطبعا مش بيعرفوا اللي عارفه وانها كانت مع شين، وبيعرفوا ان حاسس انها مش كويسه. ومن هنا بيشوفها مع تي او بيكون متضايق وبيغير ومش عايزه تكون معاه خالص، وبيروح يطلع غضبه في التمرين، وبيفضل متابعها ومش عارف هم راحوا فين. فبنروح لشين اللي بيحضر في قسم الشرطه، وبيروح يمشي الاشخاص اللي متابعينه، وبيعرفوا ان اخوه اللي انتحر وهو اللي بلغ عنه، وبيفتكر وقت مواجهته لامه بسبب تفضيلها لشين على طول، وبيعرف ان عمرها ما كانت امه اصلا. وقتها وراح وراها بعد ما هرب، وفكر في انه يكون كويس لو بقى لوحده، بس هو ماشي بيسمع ان صوت حد وقع في المياه وانتحر. وقتها نزل على طول واتصل بالشرطه وانه انقذه قبل وصول المسعفين، وبيفضل يقول كل حاجه حصلت وان اللي انقذه، وشايف انه مستحيل يكون شخص انتقذ في الفتره القصيره دي اصلا، وبيكون مرتبك كتير ومن الواضح ان شين وراه حاجه. وفجاه هونغ بيجي بصفه المحامي ورئيس وكالته، وبيروح يكلم الشرطي علشان ما يقولش ده لاي حاجه على طول ولا يعرف الكل عشان ما يحصلش مشاكل. بس ان هونغ بيكون عامل كده عشان يجدد التعاقد معاه، ومن الواضح انه يعرف حاجه عنه، ومن الواضح انه متورط في اللي حصل لاخوه جون واستنتبت الشخص المجهول ده ليه. فبنروح لجيون اللي بتكون مع هان ومش عايزه تعرف تيو باي حاجه من اللي بيحصل في التجارب على جون، واللي بيكون معاه بيتكلم على عملته وانها مسيت انها حبه الاول عشان تعرف تعالجه ومبسوط بيها كتير. واللي بيشوف ده هو جون، هما بيتكلموا على اللي بتعمله وان معاه تمثال برج ايفل وبيكون معاه نسخ متطابقه، وفجاه بيتضرب بواسطه جون، وهي بتشوف ده بتتضايق طبعا. فبيعدي الوقت مع الطعام الكتير اللي جون طلبه، واللي بيروح يقعد جنب جيون وهي بتاكل مع تيو، وبيفضل يغرم بالطعام اللي موجود واللي بيغلب كل الموجودين اصلا، واللي انا جون مش بتتاثر، بس تيو بيروح ياكل معاه على طول وبيتخلى عن جيون على طول، وبيفضل معجب بالطعام بل بيدعي انها تاكل معاهم كمان، بس هي بترفض وبتمشي، وعلشان كده جون بيقرر يروح وراها، ولما بتتاذى بيهتم بيها على طول ومش عارف اي حاجه، في حين ان تيو مش بيهتم بيها وعايزه تجيب له قهوه كمان وبيمشي. فهو بيفضل مستغرب انها بتحب واحد زيه كده، وبيتحدوا بعض على مين اللي هيخلي التاني يحب اصلا، وبتروح تتكلم على انها صعب انها تمثل انها حبه الاول، وبتقول انه مش بيعرف يعوم وكان هيغرق من زمان فاللي انتحر في المياه دي. فبنروح لشين هو بيتدرب وبيكون بقى تعبان كتير، وصام بتروح وعايزاه يفوق للتدريب ده بشكل اكبر، ولما بيخلص بيروح يستريح على طول. فهونغ بيجي وبتكون صام مش طايقاه علشان يروح معاه لقسم الشرطه، وعلشان كده بيطمنها انه مش هيعملوا اي حاجه، وده بيهديهم هما الاتنين اصلا. بس شين بيكون بيمضي على الكرات دي عشان يروح للمدرسه ويوزعها على الطلاب، وصام بتكون مش عايزاه يعمل ده وبتضرب ضوء عشان دي فكرته، وبتكون متضايقه علشان يلعب مباراه بكره، فازاي يكون كده خصوصا ان جدوله في حاجات كتيره جدا ولازم انه يعملها. وفي وسط ما بتزعق هونغ بيمشي على طول، وعلشان كده
بيعاند وبيزعق فيها علشان ازاي تتعامل معاه كده وتضربه بايدها اللي زي الشاكوش دي، وعلشان كاشن بيسلك بينهم وبيقرر يعمل اللي صنع عايزاه وبيطمنها عليه، وعلشان كده بتوافق وبتفرح وهي بتتاسف لدوع على ضربها ده واللي بيكون واخد على خاطره قوي، وعلشان كده بتقرر تروح تحضنه زي الاطفال. فبنروح لبونغ اللي بيكون مع الاطفال وبيعرفهم في انه كان رياضي زي شين من زمان، واللي هنا بيقرر ان يخليه يشوفه اصلا. واللي هنا جون بيوصل لمقر الشرطه وبيكون بيتعامل بشكل كويس جدا وبيروح يسلم على الاشخاص وبيروح يعرف الكل انه هنا بما ان ده المكان اللي اشتغل فيه، وبيدخل على هونغ وقت الاجتماع وبيستغرب منه جدا وبيرفع رجله قدامه، بس جون بيروح يربط رجله الاتنين ببعض، وعلشان كده بيعرفوا ان شين قال انه مريض، وعلشان كده جون بيكون عاوز يهتم بيه عشان يدي مرته للشركه دي. وهونغ بيقول له ان لو فاز بعادة شيون هيخليه يشتغل في الشركه دي على طول، وعلشان كده جون بيروح وبيكون حاسس ان في بينهم حاجه مش كويسه ومش بيحبه اصلا. ومن هنا سونغ بتروح تشوفه ومش بتلاقيه وبتحزن جدا، بس جون بيظهر وبيعرفها في انه نفذ اللي هي عايزاه وبيتعامل معاها بشكل كويس، وبيكون عاوز يعرف لو تقوم مصاحب ولا لا، وبيشوف في ميداليه برج ايفل اللي اشتراها للكل وقت ما كان في باريس، وده علشان هو بخيل مش بيعرف يدي اي حاجه بسهوله كده. فهنا جون بتتكلم مع هان عن الاثار الجانبيه اللي لما تختفي هينتهي دور حبها الاول، وبتشوف الميداليه وبتخاف من عربيه شين الكبيره دي واللي هنا بيجي عشان محدش يشوفه، وبتكون لسه متعرفش ان شين هو اخو جون. ولما بتحدف له الكرات دي بيقع منه بقى الكرات اصلا، وعلشان تمنعه بتنام على الارض، وده علشان توقفها وهو بيروح يجمع بقى الكرات، والكل بيشوفه وهي نايمه كده ومش عايزه اي حد يشوفها، وسونغ عايزاها تروح وتشوف المرضى اللي موجودين اصلا، وبيروح يحط الكرات في الشنطه بما فيها الميداليه بتاعتها. فبنروح لشين اللي بيكون مستعجل ومش عارف يجيب الكرات ده اصلا، وكل ده طلاب وبونغ مستنيين وصوله، بس هنا بيكون وصل عند جيون وبيروح يجيب لها مشروب بس هي بترفضه، وبيكون هو المريض اللي هتشوفه اصلا وعايزه تكتب له علاج عشان يروح المدرسه، وبيكون متوتر جدا من اللي هيروحه خصوصا ان عنده وسواس، وعلشان كده بتكون عايزاه يفكر في نفسه بما ان ده حياته وبتاثر فيه وبيقرر يمشي، بس بيروح يربط نفسه بوسواس معين. فجون بيتابع تيو وبيلاقي في سونغ صاحبته وبيلمسها كتير وهما ماشيين ومستغرب منه اصلا، بس نشان بيوصل المدرسه بالليل ومش بيلاقي اي حد وبيزعل. فجون بيروح لجيون وهي بتنام على نفسها من كتر العمل ومش عارف هي ليه بتشتغل كده لغايه ما بتنهار، ولما بتكون تتاذى بيحميها وبيركز فيها عشان هي جميله جدا، واما بيكون هيبوسها بيرجع في كلامه وعاوز يبوسها ومش عاوز، وبيشوف مذكره ممحات الذاكره وعلشان كده بتفوق على طول وبيرتبكوا من بعض. فبيعدي الوقت وبيروح يلعبوا على مين اللي هيدخل، وبالفعل بيروح يتكلم معاها وبيخرجوا وبيتكلم على حبها للرجاله ونوعيه الرجاله اللي بتحبهم اصلا وعايزه تتكلم عن نفسها، وعلشان كده بتوري له كلام بينها وبين تيو، ومن هنا بيقول بايه اللي حسيته وقت ما انقذته في المياه وانها اللي حولت ذكرياته الوحشه الحلوه، وعلشان كده ما عادتش في الماضي وبقت في الحاضر، وبيأثر فيها وبتاكل وبيعرفها في انه يخلي هنا تطلع حب ليه قريب اصلا. فبتمشي وبتروح البيت وهي بتفكر في اللي حصل. فبيعدي اليوم مع فوقان جيون وبتفكر في انها مع عيون اخوها، بس بتلاقي البنت دي وبتتصدم منها، فما بتعرفها في ان اسمها سانيان وكانت صاحبتها من وهي صغيره ورجعت من ايطاليا وهتفضل شهر في كوريا بيتهم ده وحابه الوضع كتير، ويوم بيكون بيحبها وبياكل وكلهم حابينها ما عدا جيون اللي مش عارفه هي هنا ليه اصلا. فبتروح تشوف ان كل سكان القريه حابين وجودها وبيساعدوها واستولت على كل حاجه في يوم واحد بس. فهنا بونغ بيجي وبيلاقي الكرات والمشروبات موجوده من شين واللي بيكون بيتدرب اصلا، وفجاه بيلاقي ميداليه وبيفتكر مساعده جيون ليه وبتبدا تدور عليها اصلا، وجون بيجي وبيشوفها وهي بتعمل ده وبيعرفها في انه يروح لباريس ويشتري ليها لو حابه ده، وبيفضل يضايق فيها اصلا. وفجاه تيو بيرن عليها وده بيضايق جون وبيقرر يمشي وهي تبدا تدور اصلا. فهنا بترن عليه وبتكون عايزه تقابله، بس تيو بيتقابل مع يو ومن الواضح انه بيحبها، وجون بيشوف ده وبيفكر في انها تشوفه، وهنا هو ماشي بيلاقي جيون بتدور عليه لفتره كبيره وعلشان كده بيجي وبيديها ليها وبيحميها من البرد بس بترفضه ومش عايزاه تبعها اصلا، وعلشان كده بيكون عايزه تشوف تيو بيبوس في يو، وجون بيحاول منعها ومش عايزه تتاذى وبيقرر يمسكها وبيستغربوا من بعض كتير، والجزء بيخلص علينا. فيا ترى جيون هتتصدم في تيو ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.